ايه الاخبار؟ معاكم كرولو ثاني في فيديو جديد. هفهمك كل حاجه تخص حساسات عربيتك، خصوصا اللوجان كلاسيك يا فيس ليفت الشكل الجديد، كلهم واحد. والسانديرو ستيباواي نفس الموتور نفس كل حاجه. فالفيديو ده مفيد لاكتر من العربيه. ولو عربيتك مش من ضمن العربيات دي، فانت برضو في حاجات مشتركة بيننا وبينك هتستفاد بيها وهتلاقيها في الفيديو ده. اول حاجة حساس الشكمان. حساس الشكمان عندك هنا، تمام؟ هو ده شكله. اغلب الناس بيجوا ينضفوه، ده كده نضيف، تمام. ثواني اهو، ماشي. ده كده نضيف، بس نضيف من بره، تمام. وللعلم ده مفهوش اي مشكلة، الا ان قراياته فيها مشاكل وحاجات غلط واتحرق. ليه بقى التنظيف الغلط يعمل عندك نفس الكلام ده؟ ماشي. اول حاجة ما ينفعش تنضفه بفلاش، انت كده كلت الانود والكاثود اللي جوه اللي بيدوا اشارات للموتور ونسبة الاكسجين اللي جواه. ماشي. الحاجة اللي بعدها، انت مهما تنضف من بره، ماشي، وتحط السبراي من هنا وكل الكلام ده، ما بيوصلش لجوه. وغير كده هي المادة يعني حاجة كده زي الفحماية بتبقى جواه، دي لما بتتاكل خلاص كده، يعني خلاص باظ. فانت يوم ما تلاقيه قطع معاك ونور تشيك انجن وجاب لك حساس اكسجين علوي او سفلي، ماشي، ساعتها طلعه ونضفه. غير كده ما تنضفوش. عندك هنا، ماشي، تحت العمة دي بالظبط، عندك حساس الايدل وحساس تي بي اس. ده حساس ايدل، ودي ماركة انا دايما بشتريها بلاقيها لعربيتي، تمام. بس اللي انا حاطه فيها ده قديم وشغال. ده شكل حساس الايدل بتاع عربيتك يا مدير، ماشي. لو هو واضح معاك في الصورة، فانا بعد ما بنضفه بزيته. ده شغال، ده مفهوش مشكلة، تمام. ده القديم اللي كان راكب عندي ومفهوش اي مشاكل. ايه بقى المشكلة؟ حضرتك لما بتنضفه، ماشي، هنا في ده مسمار، ماشي، بيقعد يقفل كده ويفتح. بص انا كده هقفلهولك للاخر، تمام. كده قفل. هو ده اللي بيحصل جواه، يفضل يلف كده، فتح، تمام. فاللي بيحصل حضرتك بتروح تنضفه بسبراي بوابة او اي حاجة جافة او اقاي، فهنا ما يبقاش في زيت، تمام. يبتدي بقى المسمار اللي جوه ياكل في نفسه، يبوظ رغم ان ده شغال. فده بيتمسح من بره، تجيب منديل او قماشة تحط عليهم السبراي تمسحه من بره، وهو الجزء ده بس اللي بيتمسح، جزء الفضي اهو، تمام. ده بس اللي بيتمسح، هنا ملكش دعوة. ويا ريت تجيب اي حاجة مضادة للصدى، دبليو 40 كيو 20، وترش عليه بعد ما تنضف. حساس التي بي اس اللي في البوابة نفسها ما بيتنضفش، لو اتنضف انت ممكن اساسا تبوظه. عندك حساس ماب، ده شكله، يعني اتمنى تكون شايف اللي جوه، تمام. ده شكله من بره بيبقى راكب كده في المنفول، مكانه هنا بالظبط في المنفول. حساس الماب بيتنضف. طب ليه بيتنضف؟ عشان لما بيدخل جواه زيت بيخليه يدي قرايات غلط. لما تلاقي جواه بخرة زيت دخلت جوه هنا زي ما انت شايف،
تمام. الزيت ما بيخلوهوش يدي قرايات فعلية سريعة، لكن بتبقى قراياته لحد ما صحيحة. ماشي. ده بيتنضف بس مش بضغط عالي، مش بضغط عالي، هوريهولك تاني. ماشي، بيتنضف بس مش بضغط عالي. حساس اتقال عليه ما بيتنضفش، هو حساس الكرنك، وده حساس الكرنك الاوريجينال. تمام. لو جبت حاجة افتر ماركت او ده باظ عندك وجبت حاجة تاني، هتلاقي الفيشة بتاعته زرقاء، والفيشة بتاعته بتختلف، بتاخد معاه فيشة وبتغيرها. الحساس ده بيعتمد على المغناطيس. تمام. ده عبارة عن مغناطيس. بص، ثواني. تمام. بس ده عشان تقيل فمش جاي قوي. اوريهولك في حاجة تاني. تمام. فهمتني يا مدير؟ فانت لو عملت شغل في العربية خراطة، عندك مسمار جه حد خرطه، اي حاجة، هو نفسه من التراب اللي في الشارع، تمام، بيدخل عليه تلاقي هنا برادة حديد على الجزء ده. ده بيعمل ايه بقى؟ بينعم الاشارة اللي رايحة للكنترول. حضرتك بعد اذنك بتجيب مفتاح 10، في مسمارين مكانهم هنا بالظبط، مكانه هنا تحت الحساس بتاع الحرارة. ماشي. فك المسمارين دول وهو بيبقى راكب بالشكل ده، بالشكل ده كده في الموتور، الفيشة لبره. ماشي. هتطلعه تمسح. ماشي، اتأكد ان مفيش عليه اي رايش. وانا بعمل الموضوع ده كل سنة وبمنتهى الامانة، بيفرق معايا جدا جدا. ماشي. نضفه كويس، هتلاقيه فرق معاك والاشارة بتاعته بقت صحيحة، رجة العربية بتهدى وبتفرق معاك جدا. هل عندنا اي حاجة تاني بتتنضف؟ لو عندك حساس كامة فنفس الفكرة، الا لو هو غاطس في الزيت جوه يبقى مش محتاج يتنضف. لو عندك حساس في تي ده بيتنضف. وحاجة تاني احب انوه عليها، ان الايدل مش حساس، ده ملهوش اي علاقة بكونه حساس. ده بيقفل ويفتح، عامل زي بوابة فالف. فانت كده ما عندكش اي حاجة تاني في العربية من الحساسات بتتنضف، لكن عندك البوجيهات بتتنضف، المبينة لو ضعيفة بتغيرها، قواطيش البطارية لازما تنضفها كل فترة، عشان لما الشحوم بتدخل فيها بتعمل عزل، الكهرباء ما بتوصلش أسرع، أو ما بتوصلش بصورة جيدة. مش هينفع أسرع، دي مش دقيقة شوية. ماشي. المقاومة طبعا بتزيد، فهتلاقي شحن البطارية عندك مش أحسن حاجة. فهي دي الحاجات اللي في عربيتك رينو لوجان بأشكالها، ساندير وستيباواي. وبس على كده، فأتمنى إن أنت تكون استفدت بالفيديو ده، وأشوفك في الفيديو اللي بعده. تابعنا على القناة، هتستفاد مادام عربيتك رينو، صدقني، وخصوصا لو لوجان. مع السلامة.